ألا بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. يعني توار فرشاني زابو قد الله ذكر لي ستو فرشاني أسي أجبر أسي تو فرشاني أسي باري أسي فرشاني أسي بو أسي فرشاني أسي غاري أسي فرشاني أسي تيا أسي فرشاني أسي. طيب تو فرشاني كنا سألقوي لا نقول فرشاني زابو قد الله ذكر لي ألا بذكر الله تطمئن القلوب. توار قلوب يعني ما الله ذكر لك فرشاني زابو قد توار كم مثال دي المثال يتضح المقال. أكنت إنه يا غاري لو يوم غاري يا لما ده تو هده زيت فخمة غاري لو يوم يا غاري آخر موديل 2026 فخمة غاري يا لما ده توي هده نوي آي زيت نديو آي غاري كيديو آي هده عسل ديو فاني ده لده ترى ده فاني نديو ره آي غاري كيديو عصير كوكتيل ديو غاري يا سليمان زيت سليمان أتلا حبيبي أو مربي يا شباب أرى شانتي فين دي راحة فين الله. ثم مجرد مجلس باب بولي سارقنا نبلو. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا على رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على محمد صلى الله عليه وسلم. لا يقعد قوم يذكرون الله شوف إلا حفتهم الملائكة في الاستيقر الله كان نعم جائزة شوف وغشيتهم الرحمة والله الرحمة نازلة زي ما الله رحمة يا ما عذاب نوي زي ما فوري ما درس نزل سبحان الله ما رحب النازل ونزلت عليهم السكينة السكينة نازلة السكينة يمر نازلة ده توقف. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين السكينة نازلة توقف ده ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. تواري من باريبو توار زتو إيمان باريبو تكوشي باريبو شانتي باري بدي سكون باري بدي اطمئنان راحة باري بدي لأنه ماس هنودين فاني سرتك باري بنزل رأي إنسان إيمان سرتك ده باري إيمان سرتك بيشدوك فاهم. فلا أحبتي في الله يعني كنا أنام كي إنه توارا الله السكينة دي أجل زتو براسي زتو غارياسي زتو بارياسي زتو دولتاسي زتو تياسي زتو حنافينا خدماسي ياسي إنتي كيف أدونا كوشي فد سعادة باتو ولكن بطورس يان سكينة سه يان دل لوي عبادت لوي قرآن لوي ذكر لوي الله رحم لوي يان زوتي كوشي يان زوتي الجمال دوت ما راح تبرد كوشي نبتة كم فم مدى رز على مخيمة اللاجئين مدى إلا مسكين مانوش دت زيجو باري زيجو تيا زيجو غور زيجو فوهارة فلاي بوهارة فلاي زرفهارة فلاي ما بفحارة فلاي تو ما نشي بخان شيء كوشي كتو الله سكينة دي سبحان الله ما الله نود الذكر لدي تبغى تلات شانتي صور كوشي صور دين لوي أراد دين لو شانتي فين دين. عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال نحن قوم أعزنا الله بالإسلام فمهما ابتغينا العزة بغير الإسلام أذلنا الله. يعني أرى الزوج أرى شانتي أرى كوش الدين لو يا شباب أمر بيقول زتا أرى بطر الدين قليبو أرى قر بطر الدين قليبو أرى أعمال دين مزن سليو وبعدين أرى شانتي كامل ترى وشانتي كام بكون تكير وشانتي كام لأن الله يقول ومن أعرض عن ذكري نواس نفر ومن أعرض عن ذكري قرآن نفر ومن أعرض عن ذكري عبادة نفر ومن أعرض عن ذكري فجر النماس نفر. طيب كي ودي مشكلة كي صلة الرحم نفر ليش الله تعاون ناي قطيع الرحم. طيب أنت بروبلم كي ودي ذكر تدرو فإن له معيشة ضنكا زندگی وشنتی تنکیس تکلیف پرابلم تابو ده تو ده کد ده تو ده تلن کروزر ده کرنا فلا ده کرنا های ده کرنا تو ده کدی ترا کوشید ده کرنا این بات تو کوشید بوتره معیشت ضنکا طلب مده وشنتی زندگی مده وشنتی حیام ما وشنتی بلکه قبرات وشنتی و محشرات وشنتی. فلا أحبتي في الله يعني شنت سكتمون هذا الله خطفني رسول الله كان يقول الله الحكم مزيد رسول صلى الله عليه وسلم كان يقول ترى أنا بتكديا يا ترى كيف هيدا بديا يا التنعم كيف هيدا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ولزلت عليهم السكينة يا ترى كان دور جائزة كيف خبرنا وذكرهم الله في عنده رواه مسلم. الله سبحانه جل جلاله مالك الملوك أمرنا دوري راس من المدار شو مدار يترزق بالله
الجزتي ملك سلمان الله يحفظه دشيان الباشا حفظه الله ورعاه جتي تونم دجي خالد الفيصل الله يحفظه فلانا برماوي ما شاء الله 100 هن هو كان له أرز تقول هالشفارة ولا شو ما أنت بقول بودي والله سبب خلاص أبوه يا ترى ملك خالد الفيصل الله يحفظه تعرف دجي فويبا الأمدار فويبا مدلاه وهي أخبار دي مالك الملوك الله يتورط طيب أنا بشوف كيو بدر توار ضغط هم يبو توار سكر هم يبو توار بيارم هم بكتو إذا بولش سكينة نازلة رحمة نازلة توار مشاكل توار توس جون ظالم وقاسي توار جون ظلم قلت صار ظلم ينحل قريب توي عبون قرد جل الله رحمة قرد إذا صلحت الأعمال صلحت الأحوال عمل تكول مطر أحوال تكول زوي عمل هذا كي سجن هذا عمل هذا كي عمل هذا نماز قرآن عبادات دعوة إن توار عمل إن تكول توار أحوال هذا كي توار فرشاني بيارام مصيبات كما توار خزوت توار قربات توار فون إن بكون توار مشكلة تقال له حلو أتلا أراج تلا الله ردوري له أراج مصروف قريبه مدد قريبه أراج تلا رتو دروزة قوي جفايا إن الله سبحانه سويا الله سبحانه وتعالى هداية شوف بزوج إن هنا الواس كتنوي هذا واس كتشيل شوف هذا إذا شو دي مقصود توارا يام بزوج مولوي به واس كتنوي إبن نفسه واس كتنوي دين حل هر زندگی کندری بنایم در دنیا داخلات هر مقصود دنیا تو هر کندری زینده هر سویا انسان هدیبا افونی انسان هدیبا نطفه